voilà la troisième partie ديال اللصق الكاركتيريزاسيون ميكانيك. دونك قبل ما نشوفوا لي تكنيك او لي زيسي دو كاركتيريزاسيون غنشوفوا لي بروبريتي et les caractéristiques ديال les matériaux. On commence par la fragilité. Donc واحد الميتال او لا en général واحد الماتيريو كنقولوا عليه fragile الا كان ملي كنابليكيو عليه واحد سوليسيتاسيون او لا واحد لو شوك il se casse facilement. يعني داك الماتيريو ما كي سوبورتيش داك لو شوك ما كي ديفورماش ولكن il se casse. Par exemple كاين لو فير كاين لي فونت لو بيتون et les céramiques. Ou le contraire ديال la fragilité هي la résilience او la ténacité. كنقولوا واحد الماتيريو ريزيليون الا كان كي سوبورتي دوك لي سوليسيتاسيون داك لو شوك وما كي il ne se casse pas mais il se déforme. Ensuite la ductilité ou la malléabilité. Donc هما بجوج متقاربين نفس المفهوم mais la différence كتكون في la nature des sollicitations appliquées. La ductilité كندويو ملي كنكونوا كنابليكيو لا تراكسيون. La malléabilité ملي كنكونوا كنابليكيو لا كومبريسيون. الماتيريو كنقولوا عليه بلي راه دوكتيل او لا ماليابل الا كان كيديفورما كل ما ابليكينا ديك السوليسيتاسيون سون سو رومبر. الاستيسيتي شفتوها في الام ام سي يعني ان ماتيريو كيكون الاستيك الا ابليكينا واحد السوليسيتاسيون ملي كنسوبريميو ديك السوليسيتاسيون كيرجع لينا الماتيريو ليتا انيسيال. دونك هنا كنقولوا راه الكومبورتمون الاستيك. الكونترير هو البلاستيك. بلاستيك ملي فاش كان ابليكيو سوليسيتاسيون كيديفورما الماتيريو ملي كنسوبريميو لا سوليسيتاسيون كيكون عندي غير واحد الغوتور بارسيال ما كيرجعش ليتا انيسيال. ندوزو لا dureté وخاص ديروا لا ديفيرونس entre la dureté ou la fragilité. fragile هي الماتيريو il se casse facilement ولكن la dureté كندويو على la pénétration. يعني واحد الماتيريو كنقولوا عليه dur ملي كيريزيستي لا pénétration يعني ما نقدوش نبينيتريو لو ماتيريو ما نقدوش نديرو فيه دي ترو. دونك هذه هي la dureté. par contre الماتيريو اللي كيكون moins dur هو اللي نقدو فاسيلمون نديرو فيه دي رايور ونديرو دي وما كيريزيستيش لي جور. en général les matériaux durs كيكونوا fragiles بحال مثلا لو فير هو راه il est très dur ما نقدروش نبينيتريو الفير ما نقدوش نديرو فيه دي ترو mais en même temps il se casse facilement une fois كيكون واحد لو شوك كيتهرس. Donc, elle est dure, elle est fragile. La ténacité, كما قلت هي le contraire ديال la fragilité. La résistance à la corrosion. Donc, هنا كندويو على l'oxydation. La résistance à la corrosion هي ملي كيكون الماتيريو ما كيتوكسيداش وما كتكونش عندنا ديك لا ديغراداسيون ديالو. La résistance à l'abrasion هي ملي الماتيريو ديالنا كيكون كيتعرض للديفروتمون ولكن il résiste. لا فاتيغ هي ملي كناخذوا واحد الماتيريو واحد لا بييس باغ اكزومبل كنبقاو نابليكيو دي سوليسيتاسيون وكنعاودوا مثلا كان ابليكي لا سوليسيتاسيون المره الاولى والمره الثانيه دونك كتكون واحد الريبيتيشن ديال لي سوليسيتاسيون واخا ما يكونوش هاد لي زيفور اللي كان ابليكيو اولا هاد لي كونترانت كبار مي il suffit انه نبقاو نعاودوهم واحد الوقت الماتيريو كيتوقع له لا فاتيغ ما كيبقاش يقدر يسوبورتي وكتوقع عندنا لا رupture. دونك فوالا هادو هما لي بروبريتي و لي كاركتيرستيك اللي كندويو عليهم في واحد الماتيريو. اي بيان سور هاد لي بروبريتي doivent être identifiées et quantifiées à travers les techniques de caractérisation mécanique اللي فيهم لي زيسي دو كاركتيريزاسيون ميكانيك. كاينه ايسي دو تراكسيون كاينه دو ريزيليونس دو دورتي في البوليكوبيات تلقاو دوطخ تكنيك مي هادو اللي زعما عندكم اللي كيكونوا بزاف لي زيكزارسيس و سورتو ايسي دو تراكسيون. هاد ليسي لو برينسيپ ديالها هي انه كان ابليكيو لي سوليسيتاسيون دو تراكسيون على واحد لي بروفيت اللي غالبا كنخدموا بواحد لي بروفيت اللي كتسمى بروبورسيونيل. Donc voilà les types ديال les éprouvets اللي كاينين نقدروا نلقاو éprouvette cylindrique ou la éprouvette plate. Concernant bien sûr la différence كتكون هي la section وحده كتكون la section ديالها cercle وحده كتكون rectangle. اول حاجه كنبداو بها هاد ليسي هي انه كناخذوا لي بروفيت اللي كنطبقوا عليها اللي غنطبقوا عليها التراكسيون كنرسموا واحد الروبير انيشال يعني واحد ال0
وكنحسبوا لا سيكسيون انيسيال. حيت حنا كنخدموا لي زيبروفيت بروبورسيونيل، يعني حتى في التي بي هادشي باش كنا كنخدموا. خصنا نحترموا هاد لا غولاسيون E0 égale K racine de S0 avec K égale 5,65. دونك خصكم تحسبوا اول حاجه لا سيكسيون S0. ملي غتحسبوها غتعوضوها هنا في هاد لا غولاسيون باش تحسبوا L0 شحال، وصافي كترسموا L0 كديروا هاد لي روبير هنايا. دابا ندوزو لا ماشين دو تراكسيون. خصكم تفهموا البرانسيپ ماشي هو كنابليكيو دي كونترانت دي زيفور و كتعطينا اشنا هما لي ديفورماسيون اللي واقعين. نو، البرانسيپ هو الكونترير، هو انه حنا كان ابليكيو اولا كان امبوزيو اشنا هما لي ديفورماسيون اللي بغينا، ولا ماشين كتعطينا لي كونترانت اللي تابليكاو باش نحصلوا على دوك لي ديفورماسيون. ضروري تفهموا هاد البرانسيپ، حيت هو اللي غيشرح لكم علاش داك الكورب اللي غيخرج لينا ديال تراكسيون زعما مرسوم بديك الطريقه. دونك لونطري ديالنا هما لي ديفورماسيون، ولا سورتي هي لي كونترانت. حيت البرانسيپ هو انه علاش حنا كنديروا لي زيسي دو هذا لي سي دو تراكسيون باش نلقاو لالونجمون à pourcent، باش نلقاو RE limite d'élasticité، باش نلقاو la résistance mécanique، باش نلقاو le taux d'écrouissage، le module du Young. donc هادو كاملين هاد لي دوني راه سو سون دي كونترانت. دونك انا كنقلب عليهم، يعني ما يمكنش نامبوزيهم. دونك راه كنامبوزيو دي ديفورماسيون و كنشوفوا الكورب باش نعرفوا شنو هما لي كونترانت اللي تابليكاو. البرانسيپ ديال لا ماشين فيها بعدا دو مور، هاد لي مور اولا كيتسموا لي ماشوار. دونك هاد لي مور واحد فيهم كيكون فيكس وواحد كيكون موبيل. يمكن في التي بي بعدا في لينيم كان هذا هو كان المور اللي الفوق هو اللي موبيل. دونك كنحطوا لي بروفي ديالنا هنايا كنديروا السيراج، سواء كيكون سيراج مانويل ولا اوتوماتيك. بيان سور السيراج خصو يكون مزيان باش ما يكونوش عندنا لي جو، باش لي ميزور يكونوا اكزاكت. ensuite كنفيكسيو لي بروفيت في المور الثاني، كنديروا السيراج اي كنبداو كنخدموا لا ماشين. كتبقى غادا لا تراكسيون كتيتيغا لا بيس حتى كتوقع عندنا لا ريبتور. كنوقفوا صافي ملي كتوقع لا ريبتور اولا كنساليو ليكسبيريونس، فوالا لي ريزولطا اللي كيكون عندنا. لا ماشين كتعطينا واحد لا كورب اللي فيه كيتسمى كورب كونفونسيونيل. دونك داك الكورب اللي كيتعطينا بالميزور ديريكت كيتسمى الكورب كونفونسيونيل. اشنو فيه لي فور اولا لي شارج اولا لي كونترانت اون فونكسيون لالونجمون. نورمالمون في لي زيكزارسيس ردوا البال واحد الحاجه، الا تعطاكم الكورب فيه هنا اف وفيه هنا دلتا ال، عرفوا راه ماشي هو باش غنخدموا. غيخصنا ضروري يعني باش يكون عندنا كورب كونفونسيونيل هذا، غيخصنا داك اللي فيه اف ودلتا ال نقسمو اف على اس 0 باش تولي عندنا كونترانت، ودلتا ال نقسمو على ال 0، وهذا اللي غيعطينا هذا الكورب هذا كونفونسيونيل. هذا الكورب كونفونسيونيل هو اللي كنخرجوا منه ار او ار ام لا لونجمون ا بورسون، كنخرجوا منه لا بونت اللي هي الموديل دو يونغ. دونك هذا الكورب كونفونسيونيل وهذا راسيونيل اولا ريال. علاش هاد لا كورب الاولى اللي كتخرج لنا كتسمى كونفونسيونيل؟ حيت هاد لا فالور اللي كتكون هنا اللي هي لا شارج يونيتير اولا ديك الكونترانت كتكون اف على اس 0. دونك لا سيكسيون اس 0 هنايا كتكون عندنا دلتا ال على ال 0. يعني باغ كونفونسيون اعتبرنا باللي في الوقت اللي كتكون عندنا فيه l'expérience la section S0 كتبقى فيكس و L0 كيبقى فيكس. داكشي علاش كيتسمى كونفونسيونيل. ولكن الا جينا نشوفوا شنو كيوقع بصح، راه سي نورمال انه لا سيكسيون و لونغو يتبدلوا ملي كنكونوا كان ايتيريو واحد الماتيريو. دونك هاد لا كورب هادي كتسمى راسيونيل او لا ريال، هي اللي كتريبريزونتي لا رياليتي. علاش؟ حيت هنا كتكون عندي لا كونترانت فري وهنا ديفورماسيون اللي هي فري. يعني هنا اف على اس ماشي اس 0، وهنا دلتا ال على ال ماشي دلتا ال على ال 0. دونك هاد لا كورب ريال
وهاد لا كورب اللي كتكون عندنا ديريكت من لا ماشين كتسمى كونفونسيونيل. دابا حنا شنو كنديرو في لي زيكزارسيس؟ كتعطينا هاد لا كورب، كيكون مطلوب منا نخرجوا هاد لي فالور هادو الريزيستانس. المهم غنشوفوا دابا بعد هاد الدياغرام شنو نقدروا نخرجوا منه، عاد ابري غنشوفوا كيفاش نقدروا ندوزو من هاد الدياغرام راسيونيل. نبداو بلا كورب كونفونسيونيل. كيما قلت لكم بعض المرات كتعطى غير لا فورس اون فونكسيون ديال دلتا ال، وكيخصنا ضروري الا بغينا نردو الكونفونسيونيل نقسمو هنا على اس 0، هنايا على اس 0، ونقسمو هنا على ال 0. فوالا لا كورب اللي كتعطينا كونفونسيونيل. دابا في هاد لا كورب هادي عندي 3 بارتي. لا بارتي الاولى اللي كتكون لينيير حتى لهاد البوين هذا، هاد البارتي كتكون الاستيك، يعني الكومبورتمون ديال الماتيريو هنا الاستيك. الا حيدنا لا سوليسيتاسيون غيرجع ليطا انيسيال. الحاجه اللي ممكن نخرجوا من هاد لا زون هي الموديول دو يونغ، هي لا بونت ديال هاد دروات. داكوغ، غندوزو للبارتي الثانيه. هاد البوين هادي بعدا اللي كتفصل ما بين هاد الدومين الاستيك وما بين الدومين بلاستيك كتسمى ار او، هي la résistance d'élasticité apparente. دونك كنجيو لهاد البوين هذا. الا كان مطلوب تحسبوا ار او كتجيو لهاد البوين فاش كتسالي عندنا هاد الدومين، كديروا البروجيكسيون وكتقراو ار او شحال. بارفوا كيكون ما باينش لينا هاد ار او كيفاش كتحسب او لا ما واضحاش او لا، هذا كنمشيو للار بي 0.2. هذه كتعني لا ريزيستانس ديلاستيسيتي، بحال قلتو كونفونسيونيل او لا بحال كناخذوا واحد لا مارج ديال سيكوريتي كتكون كتريبريزونتي ديك ار او الا ما كانش، و بارفوا راه كنحسبوهم بجوج. دابا نشوفوا كيفاش كنحددوا هاد ار بي 0.2. و في البوين زعما الماكس ديال هاد لا كورب كتكون عندنا ار ام. دابا ندوزو للدومين الثاني ديال لا كورب، دومين بلاستيك اللي تا هو فيه دو زون. لا زون الاولى هنايا يعني من ار او حتى للماكس، هنايا كتكون عندي لي كرويساج هو واحد الفينومين اولا واحد الكونسيكونس ديال دوك لي سوليسيتاسيون، دوك لي زيفور اللي كان ابليكيو. كيوقع واحد ديرسيسمون ستركتورال لا بيس، يعني بحال كتزاد لا دورتي ديالها، وهادشي اللي كنسميوه لي كرويساج. من هاد البوين حتى لهاد البوين كتكون عندي لا ديفورماسيون جينيراليزي في لا بيس كامله، وكتكون هوموجين، يعني في كاع لي بوينت لا بيس غنلقاو ديك لا ديفورماسيون. ولكن ملي كنفوتوا هاد ار ام هي لا كونترانت اللي من وراها، اللي صافي ما يقدرش الماتيريو سوبورتي اكثر من هاد ار ام، هي الماكس. من وراها كتوقع لا ريبتور، يعني غير شويه وكتوقع لا ريبتور في هاد البوين. في هاد الدومين هذا كتكون عندي لا ديفورماسيون لوكاليزي في واحد البلاصه من لا بيس، وديك البلاصه هي اللي كتكون فيها لا ريبتور. وفي هاد الدومين كندوي على لا ستريكسيون ملي لا سيكسيون غادا وكتنقص. دونك فوالا لي بارتي اللي كاينين في الدياغرام كونفونسيونيل. دابا غنشوفوا الا مثلا كان عندي واحد البوين كيفاش نقرا لي ديفورماسيون و لي كونترانت. فوالا ناخذوا هاد البوين هنايا، هذه هي لا كونترانت اللي تابليكات في داك الوقت، وهذه كتعطيني لا ديفورماسيون توتال. في هاد الكورب هذا ملي كندير لا بروجيكسيون لهاد لاكس، هاد البوين هذه كتعطيني لا ديفورماسيون توتال اللي هي ديفورماسيون الاستيك بلس ديفورماسيون بلاستيك. في هاد البوين الروج عندي ديفورماسيون توتال. سوبوزون انا جيت قلت لكم في هاد البوين هذا قولوا لي شحال لا ديفورماسيون بلاستيك، غادي تجيو غديروا الاسقاط على هنا، غتعطيكم لا ديفورماسيون توتال. حنا ماشي لا ديفورماسيون توتال اللي بغينا البلاستيك، دونك خصنا نحيدو هاد الديفورماسيون الاستيك. غادي تجيو غتنقصوا لي هنا الديفورماسيون الاستيك اللي تقريبا الا جينا نشوفوا من الزيرو حتى لهاد البوين نديروا الاسقاط، هاد لا ديستانس هادي نقصوها من هنا غطيحوا في واحد البوين هنايا. هادي هي لا ديفورماسيون بلاستيك. كاينه طريقه باش كنرسموها ديريكتومون. هاد البوين لا ديفورماسيون توتال هي هادي،
لا ديفورماسيون بلاستيك هي الموازي الباراليل لهذا الدغوات اللينيير اللي كتكون عندنا في الاول، كنديروا الباراليل ديالها من هنا وكنمشيو حتى لهاد البوين. هذه هي الديفورماسيون بلاستيك. اول حاجه كيكون مطلوب منا كنديروا لا بونت، كتكون مطلوبه منا كنجيو لهاد البوين كنديروا اسقاط، هذه هي لا فالور. ابري كيقولوا لنا حسبوا ار بي 0.2. لا ديفينيسيون ديالها هي لا كونترانت اللي كتجينيري لينا واحد لا ديفورماسيون بلاستيك لا فالور ديالها 0.2%. ار بي 0.2 هي واحد لا كونترانت اللي كتجينيري لينا واحد لا ديفورماسيون بلاستيك لا فالور ديالها 0.2%. يعني الا قلت لك انا حسب ليا ار بي 0.2 شنو غنديرو؟ غنمشيو للدياغرام. هنا عندي دلتا ال على ال 0 كنتاكدوا من انه كونفونسيونيل. كنشوفوا لي زاكس اولا كنشوفوا هاد لاكس واش بالبورسونتاج. الا كان بالبورسونتاج كنمشيو نقلبوا على لا فالور 0.2 هي هادي، كنديروا الباراليل حتى لهاد البوين وكنمشيو هكا. هذه هي لا فالور. كاين اللي غيقول لي علاش ما ناخذوش هاد 0.2 ونطلعوا هكا، علاش نديروا باراليل ونمشيو؟ قلنا بلي هذه لا فالور ديال لا كونترانت او لا ديفورماسيون بلاستيك ديالها هي اللي 0.2. يعني نفترض عندي مثلا هذه وبغيت نحدد شحال لا فالور، ما كنتش كنعرفها 0.2 وبغيت نحددها، غنجيو حتى لهاد البوين نديروا الباراليل. دونك انا كنعرف شحال لا فالور ديالها، يعني غادي نديرو بحال غنديرو لانفيرس، يعني نرجعو بالعكس. دونك احنا حددنا هذه ار ام باغ اكزومبل. الا قال لك حددها تو سامبلومون كتمشيو للماكس كديروا بروجيكسيون هي هذه. الا مثلا بغينا نعرفوا شنو هي لا ديفورماسيون بلاستيك اللي كتوقع لينا في هاد ار ام، كنمشيو كنديروا الباراليل. ها هي هاد لالونجمون ا بورسون هو لا ديفينيسيون ديالو اون ديفورماسيون بلاستيك اللي كتوقع في لا ريبتور. دونك كنمشيو لا ريبتور، ها هي كندير الباراليل حيت هي ديفورماسيون بلاستيك وكنلقى لا فالور ديالها. هادشي اللي كاين. دابا الا بغيت نتحول من لا كورب كونفونسيونيل لا كورب ريال، يعني نفترض حنا جاو حسبتوا هادشي كامل وكلشي مزيان وشويه طلبوا منكم في شي سيتوياسيون قالوا لكم حسبوا ليا لا كونترانت فغي او لا ديفورماسيون فغي اللي بصح واقعين. هذه هي لا غولاسيون. بالنسبه لا كونترانت فغي هي اف على اس. كتجيو ديما كيكون عندنا واحد ليبوتيز اللي هي الفوليوم كيبقى كونستون. دونك هاد لا غولاسيون صالحه اس 0 ال 0 كتساوي اس ال. صافي كنجيو وكنلقاو في الاخر بلي لا هاد لا كونترانت الا جينا هنا نعوضو هنا نعوضو ل اس بلا فالور اللي لقينا هنا اون فونكسيون د اس 0 ها هي، وغنلقاوها سيغما هي لا ديفورماسيون اللي كاينه في هاد لي دوني بجوج. هاد لا ديفورماسيون هاد الكونترانت اللي كاينين في الكورب كونفونسيونيل، يعني كتاخذوا لا ديفورماسيون اللي كاينه في ديك الكورب كونفونسيونيل كتزيدوها واحد وكتضربوها في الكونترانت اللي كاينه في الكورب كونفونسيونيل. بالنسبه لا ديفورماسيون ريال كيفاش كنلقاوها اولا لا ديفورماسيون راسيونيل هي الانتغرال دلتا ال على ال هي ال ان ديال ال على ال 0 وصافي كنلقاو بلي لا ديفورماسيون راسيونيل كتساوي ال ان ديال واحد بلس ديك لا ديفورماسيون كونفونسيونيل. ندوزو ليكزارسيس الاول ديال تي دي 3. ليكزارسيس الاول عاطينا هاد الدياغرام هذا، هو هاد الدياغرام وهاد البارتي هادي كبروها ها هي، وطالبين منا نحسبوا الموديل دو يونغ وطالبين منا ار بي 0.2 ار ام la déformation totale avant la rupture ou l'allongement après rupture. دونك هادشي كامل غنابليكيو في هاد الدياغرام وغيبان لكم. اول حاجه الموديل دو يونغ غتمشيو لهاد لا بونت هادي غتحسبوها شحال. خذوا واحد البوين من هذا من الدياغرام وحسبوا لا بونت. غير واحد الحاجه، مثلا هنا خديت هاد البوين، شنو غادي غندير هاد لا ديستانس اللي هي اف مقسومه على هاد لا ديستانس اللي هي دلتا ال. ما غنديروش اف على دلتا ال، هاد اف قسموه على اس 0 عاد كلشي غتقسموه على دلتا ال مقسوم على ال 0. المهم هاد لا ديستانس قسموها على اف 0
وهاد لا ديستونس قسموها على L0. انا باغ اكزومبل خديت هاد البوين هذا، الا جينا نشوفو اف شحال غادي نلقاو تقريبا 23. خديتها قسمت على S0 ضربتها في 10 على بيسونس 3 على ود نحولها لنيوتن، عاد نقسموها على لا ديستونس اللي كاينه هنايا هي 0.1، وهاد 0.1 نقسموها حتى هي على L0 اللي هي 150 ملم وقيله. فوالا لي كالكول. دونك هنا لا سيكسيون S0 ها شحال L0 صافي، وكنحسبوا بداك البوين و هادي هي لا فالور. لا كيسيون الثانيه طالبين نحسبوا RE اللي هي ليميت ديلاستيسيتي ابارونت. دونك غنشوفوا البوين، هاد البوين غنشوفوا هنايا شحال لا فالور ديال F وهادي نقسموها على S0. فوالا لا ريبونس. دونك ناخذوا هاد لا فالور تقريبا 44.5 نحولوها لنيوتن ونقسموها على لا سيكسيون وغتخرج لنا لا فالور. فوالا هادي اف او اللي حنا حسبنا وكيخصنا نقسموها على S0. ابري طالبين ار او 0.2 او لا ار بي 0.2. شنو قلنا هي لا كونترانت كي جينير اون ديفورماسيون بلاستيك اللي لا فالور ديالها 0.2%. اول حاجه لا ديفورماسيون بلاستيك شنو هي دلتا ال على L0. هنايا شنو عطينا غير دلتا ال، يعني دلتا ال على L0 كتساوي 0.2%. غناخد هاد 0.2% غنضربها في L0 وغتعطيني لا فالور ديال دلتا ال. هنا تقريبا لقيت 0.3. غنجي لهاد البوين غادي نرسم الباراليل وغادي نشوف لا فالور غادي نلقى فوالا الكوريكسيون. دونك دلتا ال على L0 هي اللي 0.2%. دونك دلتا ال هي شحال؟ هي 0.2% مضروبه في L0 غتعطيني 0.3. غنمشي لهنايا الكراف اللي عاطينا في لينونسي، غادي نشوفوا البوين غنديروا الباراليل وغادي نشوفوا هنايا اش غنقراو لا فورس اللي كاينه في داك زعما في ديك السيتوياسيون، وغيخصنا نقسموها على S0 باش نلقاو RE او لا RP 0.2. فوالا هادي هي لا فالور ديالها. ندوزو لا كيسيون الاخرى طالبين RM. دونك غادي نمشيو عندكم تمشيو هنا للماكس، هذا راه غير جزء من الدياغرام، غترجعوا الدياغرام كونفونسيونيل اللي كامل هو هذا. غتمشيو للبوين اللي ماكس غيخصنا نقسمو على S0 وغتعطينا RM. فوالا لا فالور ديال RM هي FM على S0 عوضنا وتقريبا لقينا 500 ميجا باسكال. دابا لا كيسيون الاخرى هي لا ديفورماسيون توتال افون لا ريبتور. غنمشيو للبوينت الريبتور غنرجعوا شويه افون وغنقراو ديريكتومون لا فالور اللي غتخرج لينا هنا تقريبا غتكون شي 67 هي دلتا ال، وغيخصنا نقسموها على L0 ونشوفوا شحال. وابري طالبين لينا لالونجمون ابري ريبتور. قلنا لالونجمون لا ديفينيسيون ديالو هو انه اون ديفورماسيون بلاستيك. غنمشيو لا ريبتور هي هادي، غنديرو واحد نورمالمون كون كان الدياغرام باينه هاد الضغوات هادي كنا غنجيو وغنديرو الباراليل وغنقراو لا فالور هنا ونقسمو على L0. ولكن بما انه ما باينش دونك غنخدمو بداك البلان ديال ان هادي هي ديفورماسيون توتال. هاد لا ديفورماسيون توتال اش كتساوي؟ ديجا دابا حسبناها اش كتساوي ديفورماسيون الاستيك بلس ديفورماسيون بلاستيك. دونك الا بغيت انا لالونجمون ا بورسون هو ديك لا ديفورماسيون بلاستيك، هو لا ديفورماسيون توتال ناقص لا ديفورماسيون الاستيك. ديفورماسيون توتال عاد حسبناها غتبقى ليا ديفورماسيون الاستيك باش نقصها من ديفورماسيون توتال. الا بغينا ديفورماسيون الاستيك كنجيو لهنا هاد البوين كنديروا البروجيكسيون هاد لا فالور تقريبا هنايا هادي هي لا ديفورماسيون الاستيك. غناخدها غنقصها من الديفورماسيون توتال وغتعطيني ديفورماسيون بلاستيك. فوالا الديفورماسيون توتال ها شحال خرجت لينا. ديفورماسيون او الالونجمون ا بورسون هو ديفورماسيون بلاستيك. دونك كيساوي هاد لا ديفورماسيون توتال الاولى ناقص لا ديفورماسيون الاستيك. غنجيو نعوضو وخصنا نقسمو ما نساوش نقسمو على L0 وغتخرج لينا لا فالور.
L'exercice 2, on a une éprouvette standard ASTM, atteint diamètre initial, un matériau et une charge donnée. On a mesuré un diamètre, يعني في واحد الماتيريو وفي واحد la charge. لقينا بلي الديامتر شحال ولا كيساوي. Calculer les déformations unitaires delta L à la L0 et déformation à ce point de l'essai en supposant que la déformation a volume constant. Donc طالب لينا هنا نحسبوا ديك la déformation conventionnelle ou la déformation réelle. Voilà la correction. أول حاجة غنشوفوا la déformation conventionnelle delta L على L0 هي هنايا delta L هي L moins L0 على L0 كتساوي L على L0 moins 1. donc هذا غير سامبليفينا عادي. après غادي نشوفوا هاد la relation هادي نخرجوها من هاد l'hypothèse. donc هنايا L على L0 هي S0 على S غنعوضوا بها. هنا S0 شنو هي؟ S0 هي بي دي او كاري على 4 هي ليكسبرسيون ديال لا سيكسيون. غنعوضو هنا الفوق وهنا لتحت غنختازلو غتبقى لينا دي زيرو على دي او كاري موان 1 وصافي غادي نحسبو. بالنسبه لا ديفورماسيون ريال او لا راسيونيل غادي نعوضو هنايا هنا عندنا دلتا ال على ال ماشي على ال زيرو. صافي غادي نعوضو ابخي غتكون هي 1 موان ال زيرو على ال. هنايا عاوتاني نخرجوها من هاد لا غولاسيون غنختازلو في لي سيكسيون وغيبقاو لينا لي ديامتر وصافي غادي نحسبوا هاد لا فالور. او لا ممكن نطبقوا ديك الغولاسيون اللي شفنا قبيله يعني من هادي نحسبوا الغيال كتساوي الان ديال 1 بلس هاد 0.68 وصافي غادي نحسبوا غادي نلقاو ميم فالور. L'exercice 3 عطينا واحد la relation ديال la contrainte vraie. Donc si la courbe rationnelle d'un matériau est décrite par هاد la relation نطلب نحسبوا la résistance à la traction nominale Rm. pour un alliage de nickel عطينا la valeur de N عطينا la valeur de A ومطلوب نعاودو يعني بحال غادي نعوضو ملي غنلقاو ليكسبرسيون ديال Rm غنعوضو هاد لي فالور نشوفو بالنسبه للنيكل شحال كتساوي Rm. et après la résistance vraie يعني خصنا نحسبو هاد لا كونترانت في هاد لي كونديسيون هادو. دونك فوالا الكوريكسيون. اول حاجه خص تعرفوها في Rm في الكور غتلقاو بلي ديك ايبسيلون كتساوي n يعني ديك لا ريلاسيون اللي عاطينهما تما هذيك ايبسيلون اللي تما كنعوضوها ب n في Rm. دابا نشوفوا شنو هي ليكسبرسيون ديال Rm. هي كتكون كنخرجوها من لا كورب كونفونسيونيل. دونك هي f على S0. S0 غنعوضوها ابارتير من هاد لا ريلاسيون ديال الفوليوم كونستون. غنجيو نعوضو S0 غتعطينا هنا L0 على SL. غنقسمو ليكسبرسيون هاد البارتي الاولى هي اش هي كونترانت فري يعني ممكن نعوضها بالاكسبرسيون اللي عطيني في ليكزيرسيس اللي هو ا فوا ايبسيلون على بيسونس ان واقيلا فوا هاد الرابور هذا هو اللي خصنا نعرفو شحال كيساوي. هادي صافي عرفناها هي هاد سيغما هادي اللي خصنا نعرفو شحال. باش نلقاو هاد الرابور غادي نجيو ليكسبرسيون ديال ديفورماسيون ريال اللي هو الانتغرال دلتا ال على ال هو الان ديال ال على ال زيرو. حنا كنقلبوا على ال زيرو على ال دونك غادي نديرو هنا الموان هنا باش تولي عندنا الان ال زيرو على ال. ندخلو ليكسبونونسيال غتعطينا ها الرابور شحال كيساوي. هاد الرابور اللي هنا ها شحال كيساوي. صافي نعوضو هنا هاد سيغما نعوضوها بالاكسبرسيون اللي عطين في ليكزيرسيس هنايا اكسبونونسيال موان ايبسيلون في Rm غنعوضو ايبسيلون ب n. صافي هذا هو ليكسبرسيون. pour l'alliage Ni نيكل غادي نعوضو A بلا فالور اللي عاطين n بلا فالور اللي عاطين وصافي غادي نحسبوها و فوالا ليكسبرسيون ديال Rm. après في لا كيسيون الاخرى طالبين لا كونترانت فري دونك هي في ليكزيرسيس هي ليكسبرسيون ديالها. في Rm قلنا بلي n كتساوي إبسيلون دونك غنعوضو هاد إبسيلون ب n فوالا وصافي غنعوضو بلي فالور اللي عطينا بالنسبة للنيكل وغادي نلقاو ليكسبرسيون. et voilà d'autres données ou la expression اللي نقدروا نحسبوا à partir من l'essai de traction.
Par exemple, l'allongement après rupture, on peut نحسبوه directement. Il est qu'on a la longueur ultime ou la longueur finale après rupture ou initiale. Donc, on dit la différence, elle est 0 fois 100, on نحسبو به l'allongement à pourcent. Le coefficient de traction, on dit la section initiale, la section finale, la section initiale. L'allongement de traction, on dit la section initiale moins la section finale la section finale. Donc هذه هي la différence entre هاد Z و ZU, c'est que هنا كنقسموا على S0 وهنا كنقسموا على SU. ردوا البال لهادي. et كاينه هاد la relation entre Z et ZU. ندوزو ليسي دو ريزيليونس. دونك كيما قلنا ريزيليونس هي الكونترير ديال الفراجيليتي. كل ما كان الماتيريو كيريزيستي لو شوك بلا ما يتهرس كل ما كان بلو ريزيليون. Et ici, la résilience est l'énergie exprimée en joules par centimètre carré nécessaire pour produire la rupture de l'éprouvette. Donc, أول حاجة هاد ليسي كدار غالبا في la température ambiante. في هاد ليسي كنحتاجو لي زونتاي U أو لا V. دونك l'éprouvette اللي كنخدمو بها إلا كانت اون تاي U كتكون على هاد الشكل هي هادي، وإلا كانت V كتكون على هاد الشكل. هاد البارتي بيان سور كتكون خاويه وهاد البارتي اللي فيها هنا او كتكون خاويه. دونك اول حاجه كنحسبوا لا سيكسيون ا لوندروا دو لونتاي، هذه اول حاجه كنديروها. دونك فوالا لا ماشين باش كنخدموا هاد ليسي. اول حاجه كيكون عندنا هنا واحد الكوتو فيكس كيكون في واحد البوزيسيون انيسيال. دونك عندي هنا واحد H0 كي كوريسبون لواحد لينيرجي انيسيال W0. داكوغ. اول حاجه كنديروها كنحطوا لونطاي ديالنا هنايا كتكون زعما محطوطه مزيان من لي دو كوتي كتكون مقاده لي زابوي. ابري كنطلقوا هاد الكوتو كنطلقوه يعني بواحد لينيرجي انيسيال كيدوز كتوقع لينا لا رupture ديال هاد لونطاي بواحد لينيرجي بيان سور. ابري كيمشي ليطا انيسيال. هاد البوزيسيون انيسيال كنشوفوا هاد اش فينال bien sûr il correspond لواحد l'énergie finale. صافي كنابليكيو هاد لا ديفيرونس. دونك حنا l'énergie اللي بغينا هي l'énergie initiale moins l'énergie finale هي le poids fois H0 moins H1. دونك هادي التيوريم ديال l'énergie potentielle. صافي ملي كنحسبوا هنايا l'énergie كنرجعوا نعوضوها في هاد لا ريلاسيون وكنحسبوا لا ريزيليونس. دابا ندوزو لليسي دو dureté. La dureté كما قلنا هي la résistance à la pénétration. هاد ليسي consiste à enfoncer واحد البينيتراتور في الميتال et كنبقاو نشوفوا ديك لومبرانت اللي خلالنا كنديروا لها سواء كنحسبوا لي ديامتر سواء كنشوفوا شحال باش تبينيترات لا ماتير على حساب اين تيب كندويو عليه. اول تيب في هاد ليسي كاينه dureté de Brinell. هاد لا dureté لو برينسيپ سيكو كناخذ واحد البينيتراتور اللي كيكون بي. هاد لا بي كان بينيتريوها وكنشوفوا لومبرانت اللي خلات. بيان سور هاد البينيتراتور عنده ديجا واحد ديامتر انيسيال او لا الديامتر ديالو ماشي انيسيال. اي لومبرانت اللي كنديرو في لا ماتير كتكون عندها واحد ديامتر ديال لومبرانت. هاد لي دو ديامتر كنعوضو بهم هنايا، هذا ديال لومبرانت وهذا ديال البينيتراتور، وصافي كنشوفوا لا فورس وكنحسبوا لا دورتي شحال. ابري كاينه روكويل اللي فيها سي وفيها بي. بالنسبه لي سي شنو البرينسيپ انه كناخذوا البينيتراتور على هذا الشكل واحد الكون. كان نديروا البينيتراتور اي كنشوفوا شحال بروفوندور دو بينيتراسيون. هاد البروفوندور هذا اللي كنحسبوا هنايا في روكويل بي. نفس الحاجه كناخذوا واحد البي وكان ابليكو واحد لا شارج وكنشوفوا شحال البروفوندور دو بينيتراسيون. دونك فوالا لا ديمارش اللي كتكون في روكويل. كما قلنا لو برينسيپ هو اون سانتيريس لي بروفوندور وماشي لي ديامتر ديال لومبرانت. دونك اول ايتاب كنديروها مثلا هنا في بي في لي سي بي كان ابليكيو واحد اف 0 كنشوفوا هنا شحال زعما فين وصلنا. ابري كنزيدوا واحد اف 1 اللي كنكونوا ديجا عارفينها بيان سور كان ابليكيوها كتوصل عندنا البينيتراتور كيوصل لواحد النيفو. انsuite كنحيدوا هاد اف 1 والبيل كترجع لواحد النيفو اللي ماشي هو انيسيال مي
ما كتبقاش عاوتاني في هاد ليطا. دونك هاد لا ديفيرونس اونتر ليطا انيسيال اللي كانت فيها وهاد ليطا هي اللي كتكون اللي كنعوضو بها هنا في لي غولاسيون. هنايا كنديرو ميم برينسيپ f0 بلس 1 كنحيدو f1 كنشوفو النيفو اللي وصلت ليه وكنحسبو لا ديفيرونس اونتر هاد لو نيفو وهاد لو نيفو هي وكنعوضو. بالنسبه لليسي دو فيكرز لو برينسيپ هو كناخدو واحد البيراميد بينيتراتور كيكون بيراميد كنديرو لا بينيتراسيون وهاد لومبرانت كنشوفو عند هادو ديامتر كاين دي 1 و دي 2 كناخدو لا موين ديالهم دي 1 بلس دي 2 على 2 وكنعوضو بها في هاد لا ريلاسيون. دابا ندوزو لا ديرنيير بارتي